السلام عليكم حبابي، كدايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اموركم كامله بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا اليوم في نهار جديد وفيديو جديد. ايوا شبعتو شي شتا، شبعتو شي برد، ايوا غرقتو تنتوما ولا والو؟ والحمد لله، الله يعطينا على قد النفع. صراحه حنا دخلت علينا الشتانيت، بصح كنت باغا نصور لكم فيديو ولكن مع دهشنا وجانا واحد الذعر والدهشه، صافي ولينا كنهزو وكنديرو، صافي ما بقيت قدرت نصور حتى شي حاجه. صافي ولينا كنهزو وكنلوحو صافي باش الحوايج ما يسردوش وباش حتى شي حاجه ما تخسر لينا. ولكن الحمد لله، الله يعطينا على قد النفع. اول حاجه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نبداو بالصلاه والسلام على رسول الله في اول فيديو ان شاء الله، باش ربي ان شاء الله ييسر لنا امرنا، علاش لا. وتاني حاجه كنشكر كاع الدول اللي كتدخل عندي، منهم خوتنا الجزائريين اللي كيدخلوا عندي يعني والدول الاخرى، الناس ديال الجاليه حتى هما كنقول لهم مرحبا بكم والف مرحبا في القناه ديالكم. ايوا حبايبي، كيف ما كتشوفوا انايا اليوم خرجت مشيت هنايا للغابه، مشينا نجيبوا هاد العشبه هادي. كاين اللي كيسميها الزريقه، كاين اللي كيسميها الكحيله، كل واحد وشنو كيعطيها الاسم ديالها. هي زوينه بصراحه وكتعاشر دابا في هاد الوقيته ديال البرد، كتعاشر بزاف ومزيانه بالنسبه للناس اللي فيهم اللي كتجيهم الكحبه دابا في هاد الوقيته ديال البرد. كنعطيوها حتى الوليدات الصغار، حتى هما تقدري تاخدي غير واحد الوريقه، غير وحده، وديريها في الكويس، ويا اما تخوي عليها الحليب يكون طيب ولا الماء طيب. الماء يكون طيب مزيان وكديريها فيها. هي كتعطيك واحد النسمه بحال ديال الفليو. هي زوينه بزاف بالنسبه للناس اللي عندهم الحساسيه والناس اللي فيهم الكحبه. احنا بصراحه في هذه الوقيته كنجمعوها كثيره، يعني كنستعملوها دابا في هذه الوقيته ديال البرد. كنديروها يعني لينا حنايا نيت كنمشيو نحلبوا البقره ونجيبوا هاد الكحيله هادي ولا الزريقه. علاش؟ حيتاش فيها هاد اش كيسموها هاد الاسم هذا، حيتاش الورده ديالها يعني كما نقول حنا زرقاء. الورقه ديك الوريده ديالها في الموف في الحجري، وحنا الناس هنا ديال الباديه نقولوا لها حنايا الزريقه، واخا هي الورقه ديالها الورقه ديالها خضرين. يعني دابا حنا كنجمعوها في هاد الوقيته، كنجمعوها كثيره، نقدروا كاع نكرموها يعني كنستعملوها في الوقيته ديال الصيف. وخا في الصيف حنا ما تنستعملوهاش بزاف، غير قليل بحال هكا الا شي واحد ضربو البرد قليل اللي كنستعملوها صافي. هي بصراحه كتعاشر بزاف بزاف في هاد الوقيته ديال البرد. دابا في البرد دابا عرفتي ولا واحد السم واحد البرد تيطيح، وحنا كنجيبوها بحال هكا من الغابه وكنغسلوها مزيان. يعني كناخذوا القياس اللي غادي نستعملو دابا في هاد الوقيته ديال البرد، والقياس الاخر صافي كنديروه بحال هكا قبيطات وكنعلقوه وتنخليوه يكرم. ولا بغينا بحال هكا حنا نديروه، حنا كنديروه في الفطور. يعني تاخدي غير واحد جوج وريقات ولا ثلاثه وتفيديه الحليب، ولا ديريه مع الحليب قبل ما يفيض، ديريه معاه. بالنسبه لينا حنا كبار غنشربو انا كنتكلم دابا الوصفه كيفاش ديرها دابا بالنسبه لينا حنا كبار. كيفاش ديري ليها؟ تاخدي واحد جوج ريقات ولا ثلاثه وديريهم في الحليب يعني باقي بارد، وديريه يفيض تيفيض مزيان. واللي ما قدرش يعني اللي ما كاين حتى اللي ما تيشربش الحليب، اللي ما بغاش يديرها في الحليب يديرها في الماء ويخليها تغلي واحد شويه تطلق مزيان. بالنسبه لينا حنا الكبار، بالنسبه للوليدات الصغار لا، تيطيب الماء وديريها فيه، ولا ديريها هذا في الحليب تيطيب الحليب باش تخويها عليه غادي باش تطلق. من الاحسن حتى الوليدات الصغار كتكون يعني هما باقيين صغار، يعني ما عندهمش الجهد بحال ديالنا حنايا الكبار اللي غادي نستحملوا. وهي زوينه بزاف والله الا تجربوها وما غاديش تندموا عليها. هي النسمه ديالها تقريبا بحال ديال الفليو، ولكن هي عطيه واحد النسمه زوينه، وعرفتي ما غاديش تبقاو تستغناو عليها كاع نهائيا. اخاص لقيتوها بالنسبه للناس اللي في المدينه. شوفوا لقيتوها عند العطار، يعني كاينه تقدر تلقاوها عند العطار دابا قبيطات. حيت دابا كاين دابا الزعتر الخضر تقدر تلقى، ولا عندهم النعناع. الناس اللي كيبيعوا النعناع والربيع اللي في المدن كنهضر انا. بالنسبه لنا حنايا هنايا في البوادي، بالنسبه لي انا حنا كنلقاوها في الغابه، كاينه في الغابه نايضه، كنمشيو حنا غير كنتفوها. وكاينين بعض المناطق تاني في البوادي يقدر ما يكونش عندهم،
تقدري تلقايها في هذا عند شي واحد عطار ولا شي واحد ولا في حقه في السوق، تقدري تلقايها تاني في السوق. زوينه زوينه بزاف الناس اللي فيهم الكحبه. والله العظيم انا بالنسبه لنا حنا هنايا، بالنسبه لنا حنا هنا في البوادي، بالنسبه حنا هنايا في العروبيه، يعني ما كان قليل وقليل في كنشريو الدواء، خصوصا بالنسبه لشي ديال الكحبه ولا دا، قليل في كنشريو الدواء. يعني كنجيبو غير هادشي بحال ما غير العشوب، وهذا من الغابه ولا هذا كنجيبو العشوب صافي هما اللي تنستعملوهم. لا بالنسبه لينا حنايا الكبار، للولاد الصغار والوليدات الصغار كنعرفوا كيفاش نعطيو غير القياس، غير شويه بالنسبه للدراري الصغار ما تنكثروش ليهم، غير واحد شويه تنديروها ليهم صافي. وبالنسبه لنا حنايا الكبار راه كنديروا واحد الوريقه ولا جوج ولا هذا، راه كيعطي واحد النسمه زوينه. والناس اللي ما بغاش تاني يديرها في هذا تقدر ديريها تاني في الحسوه، حتى في الحسوه كتجي زوينه وكتجي زوينه بزاف. يعني الناس اللي ما بغاش بحال يشربها في الحليب تقدر تستعمليها في الحسوه. ايوا يا حبابي هذا مكان، وكنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى هاد العشبه ديال اليوم تلقى استحسان ديالكم. في الصراحه راه زوينه زوينه بزاف. انا كون ما كناش حنا كبرنا بيها، وجدودنا كبروا بيها، ووالدينا كبروا بيها، وحتى انا يعني حتى انا ولادي بصراحه كنديرها ليهم بزاف بزاف. انا ما غاديش نجي ونقول لكم على هاد العشبه هذه. بصراحه راه زوينه ورما خلا مولاها الا ما كما كيقولوا لما قتلاتك ما تسمنك ولا ما تحك بعدا. يعني يعني ما تاديكش نهائيا، ما كتاديش هاد العشبه هذه، ما كتاديش وزوينه بزاف بزاف بزاف. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم المحتوى وعجبتكم القناه ما تنساونيش من لايك، دعموا القناه ديالي. وشكرا لكم بزاف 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 على المشاهده ديالكم، وبسلامه عليكم، وميعادنا ان شاء الله في الفيديو الجاي.